باطلا باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. اللهم آت انفسنا تقواها وذكرها انت خير من زكاها انت وليها ومولاها. ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه من عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة انت الوهاب. وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. اللهم انصر اخواننا في فلسطين وانصرهم على اعدائهم برحمتك يا ارحم الراحمين. رب عز الاسلام والمسلمين وعذبنا الشرك والمشركين ودمر اعدائنا واعداك الدين وانصر عبادك الموحدين برحمتك يا ارحم الراحمين. سبحان ربك رب العزه عما يصفون سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قوموا الى صلاتكم.